ازاي تعرف القطة قطتك قربت على الولادة؟ انا عندي قطة حامل في البيت، وهي قربت على الولادة، يعني شكلها بعد كم يوم هتولد. آه، هي ما بتخلينيش امسك بطنها. وشوفوا ازاي هي قامت لما حاولت امسك بطنها او اجس بطنها. هو انت لازم تجس بطنها تشوف القطط اللي ببطنها، لو في حركة ببطنها يعني كده قربت على الولادة. هي دلوقتي مش هتخليني امسك بطنها، مجرد ما اجي امسك بطنها بتتضايق. هتتضايق هتقوم تعضني دي. بس مش مخلياني امسك بطنها عشان اشوف. فانت ازاي تعرف انها قربت على الولادة؟ بتلاقيها عندها قلق وتوتر قبل الولادة بكم يوم، يعني متوترة وقلقة كتير. وبتلاقيها كمان بتتحرك في كل مكان، بتلف بالبيت يعني طول النهار تتحرك في كل مكان. زائد يعني تلاقيها بتلف بالبيت وعايزة تقعد في مكان هادي ما يكونش في حد، يعني بتدور على الهدوء. وبعدين بتلاقيها متوترة وقلقة، وزائد ان انت بتلاقيها اكلها بيقل، بتلاقي اكلها قل، بتلاقي رغبتها في الاكل قلت، وشهيتها قلت، مش بتاكل زي الاول، لانها هي خلال فترة الحمل بتاكل كتير. يعني ما شاء الله انا عندي بتاكل كتير ما شاء الله. انت بتلاقيها قبل الولادة بكم يوم بتلاقيها شهيتها قلت للاكل، ومش بتاكل زي الاول يعني. وبعدين بتلاقيها بتلحس نفسها، خصوصا مكان الحلمة عندها ومكان الجهاز التناسلي، بتلاقيها بتلحس نفسها كتير يعني. ف لان بتلاقيها بتنزل افرازات من رحمها، فبتلاقيها على طول بتنظف نفسها. بتلاقيها قبل الولادة بيوم ب24 ساعة بتلاقي درجة حرارة جسمها انخفضت، وبعدين تبدأ بالمواء، يعني تفضل تنونو بصوت عالي ومزعج. لأنها بكده بتبقى قلقانة وبتشعر بآلام وتقلصات في المعدة. وبعدين بتلاقي آخر حاجة بتلاقيها ايه، بتظهر عليها إفرازات من الرحم، بتلاقي إفرازات عندها، فبتعرف إنها قربت، يعني النهاردة هتولد. فانت بتحاول يعني تهديها وتحسسها بالامان، لان هي في اليوم ده بتبقى تعبانه وحاسه بمغص في بطنها، وعشان الام الولاده وكده. فبتحاول تهديها وتحسسها بالامان وتخليك جنبها، وهي بتولد ما تسيبهاش. وفي حاجة مهمة، انت دايما انا بلاحظ القطة على طول بلاقيها واخدة وضعية انها عايزة تعمل حمام، على طول قاعدة القعدة دي. فانت كده دي اخر علامة من العلامات يعني، فانت كده عرفت ان هي ازاي علامات الولادة قبل الولادة يعني. فما تنساش الاشتراك واللايك.